اوكي، تسمع بالفلبين وجمالها وخاطرك تزورها؟ تبي تعرف احسن اماكن لازم ما تفوتنش في الفلبين؟ انت وصلت. في الفيديو هذا حنوريك اجمل اماكن لازم ما تفوتنش في الفلبين ونصائح وحيل عشان تكون تجربتك اقوى ما يكون. ابدا الفيديو. أنا اسمي محمد السليني، تقدر تقولوا لي رحاليستا. ندير في فيديوهات سفر فين تجارب جديدة. إذا تعشقوا السفر والمغامرة بتفاصيلها ديروا سبسكرايب وانضموا للفاميليا. فاميليا. الفترة اللي فاتت كانت عندي سلسلة حلقات اسمها تأشيرة أكل، كان منها 3 حلقات كاملات. لحظة، رقم 5. كان منها 3 حلقات كاملات في الفلبين. في الفلبين تقدر تقول إن قعدنا لمدة شهر كامل. الشهر هذا عشنا فيه تجارب مجنونة، سافرنا زرنا فيه أقوى أماكن فيها طبيعة، تعرفنا على الفلبينيين، على مسافرين تانيين، جربنا الأكل الفلبيني، وتقدر تقول عندنا الزبدة، واليوم نبي نعطيكم الزبدة. لكن أول حاجة، هل الفلبين هي المكان المناسب لك إنك تسافر له أصلا؟ الكلام اللي تو حنقوله هو اللي حيخليك تقرر. أنا عن نفسي الفلبين عجبتني عشان 3 حاجات. أولا الناس الجميلة، لأنك أول ما توصل حتلاحظ في حاجة تغيرت. غالبا حتلقى الناس ودودة أكثر من المكان اللي أنت كنت فيه قبل ما توصل، لأن الفلبينيين بدون مبالغة من أكثر الناس الودودين في العالم. وجوه ودودة وابتسامات كبيرة من البياعين، من الموظفين، من سواقين المواصلات العامة، من رجال الأمن. تقدر تضحك معهم وتصاحب كل فئات الناس غادي. How to say good morning in Philippines? باجم بونتا. وثانيا الرخص. الأسعار رخيصة جدا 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 وحنتكلموا عليها بالتفاصيل. ثالثا الطبيعة والأماكن اللي مستحيل تلقاها في أي مكان تاني في العالم، وهذه حنتكلموا عليها حسب الأماكن اللي حتزورها في الرحلة متاعتك. يعني نقدر نقولوا إذا الناس الجميلة والطبيعة ورخص الأسعار، إذا الحاجات هذه تهمك يبقى أنت في الفيديو الصح. أول شيء حنتكلموا عليه وين تمشي في الفلبين. جاهزة لحد ما جاهزة. غالبا انت في بداية رحلتك حتكون نازل في مانيلا العاصمة الفلبينية، سواء كان ترانزيت او اذا انت تبي تزور مانيلا اصلا. هنذكروا كم حاجة في مانيلا. اولا نتكلموا عن التسوق، لان مانيلا مدينة مناسبة جدا للتسوق. المولات في كل مكان، الأسعار على درجات مختلفة. تقدروا تلقوا مثلا الأسواق الشعبية والبازارات الكبيرة واللي هي فيها البضاعة المقلدة الدرجة الأولى والدرجة الثانية، والأسعار فيها رخيصة جدا. وفي المولات والماركات العالمية والفلبينية تلقوا حاجات يعني مناسبة لكل الأذواق. أما بالنسبة للأكل، واحدة من الحاجات اللي ننصح بها في العاصمة مانيلا انكم تمشوا للدمبا سي سايد، واللي هو سوق المأكولات البحرية. تاخذوا منه المأكولات البحرية الطازة. وبالنسبة لنا احنا شنو درنا؟ خذينا المأكولات البحرية الطازة ومشينا بها لصاحبة السكن اللي كنا ساكنين فيه، وهي درتنا الأكلات الفلبينية البحرية على طريقتها، وكليناها وتشاركنا فيها مع سكان المنزل اللي كنا ساكنين فيه. لكن الحاجة الدارجة واللي أغلب الناس تدير فيها إنها تمشي دمبا سي سايد، تاخذ منها المأكولات البحرية وتمشي للمطاعم القريبة من سوق السمك، لأنهم متخصصين في الشيء هذا، إنك تجيب لهم السمك الطازة ويديروا لك بطريقة نزيكة جدا. بما انك في مانيلا تجربتك عشان تكون مانيلية حقيقية لازم تجرب انك تركب الجبني، واللي هي واحدة من اكثر المواصلات العامة المميزة في الفلبين، اللي هي عبارة عن سيارات فضلا من الجيش الامريكي ايام الحرب العالمية الثانية، وتوا في الفلبين يستعملوا فيها كوسيلة مواصلات عامة وشكلها ايقوني بكل. يعجبني. ده ما طولوش في مانيلا، لأن بصراحة إذا أنت ما عندكش حاجة معينة تديرها غادي، ننصحك إن تطلع بأسرع وقت وتمشي للجزر اللي يستنم فيك. نمبر 1 نكلمكم عن جزيرة بوهول المشهورة. علاش تحمست أنا مش عارف، لأن الجزيرة هذه خرافية. الجزيرة هذه شهرتها ارتبطت بهضاب الشوكولاتة. تخيل معي قدامك أكثر من 1200 هضبة بلون الشوكولاتة، من جمالهن ما تعرفش تتفرج عليهن من بعيد، ولا تدير زينة وتتسلقهن، ولا تاكلهن بس تاكلهن تكتشف إنهن مش شوكولاتة أصلا، عشان تعرف إن اللون هذا هو ظاهرة جيولوجية تصير في الفصل الجاف في الفلبين، مش لون شوكولاتة حقيقية للأسف. نديروا الأغنية بتاعت شوكولات هيلز بما إنها تمطر. آخر كلمة نقولها ورايا. أوكي. يا مطر صبي طيحي حوش الربي والربي ما عنده شيء ما عنده شيء. فيت قطيطيسة تعوي دقدقدق عوي. الناس في بهور يجوا عشان حاجتين، هضاب الشوكولاتة والحيوان اللي حتشوفوه توا. لازم تشوفوه، الحيوان هذا ممنوع تدير أي صوت عالي قدامه. الحيوان هذا
اسمه الترسير، حيوان غريب جدا من أغرب الحيوانات في العالم. شكله يشبه القرد ولكن حجمه صغير جدا. راقد لأنهم ينوضوا في الليل ويرقدوا في النهار. أنا هي اللي كانت تدير بينا في التور تو وتوري فينا وتحكي لنا عليهم. So what's the most interesting thing that these animals do? So before, people used to pet them and they used to put them in the cage, but they get stressed. So if they get stressed, they kill themselves. So when they do that, they hit their head against the hard object and then stop breathing for 1 minute. Wow. But other than that, tarsier are very territorial. So they usually live alone, no family. Because if they see each other, females and males, they fight till they kill each other. So they're very territorial. And how do they Reproduce. make families? Yes. Yeah, so if they want to make a baby, they have mating seasons, Yes. October to March, and then the girl will chase the boy. The girl chase the boy. Yeah, lucky boys, huh? وقريب من بوهول في جزيرة واحدة أخرى اسمها سيكيخور. أنا شخصيا سيكيخور هذه جزيرتي المفضلة كانت، لأن فيها أماكن سياحية لكن نسبة السياح فيها أقل من باقي الجزر. لحقوا عليها قبل ما تنشهر، سوقوا موتوا بين نخلها، وهموا في شلالاتها، نطوا من الجرفة متاعها وصاحبوا أهلها، وحتشوفوا فيها حاجات وجدات زي اللي وريتها لك مو أكثر. الكوكونات مش من المحل ولا من الدكان ولا من البياع، من المزارعين. وقفنا عليهم في الشارع كيف وضيفونا. راجل تو ضيعها لنا من فوق الشجرة هذه نزلها لنا. اوه طعمتها رهيبة. مليحة؟ رهيبة مش مليحة. هي لذعة غريبة، نفس اللذعة اللي تحسها في اللبن في الكوكونات. وقبل ما نقول لكم آخر جزيرة زرناها في الفلبين، قبلها في كم مكان يستحق أنني نذكرن. نحن بسبب ضيق الوقت ما مشينا لهنش، ولكن تقدروا تقولوا أن من تجربة المسافرين اللي قابلناهم والفلبينيين اللي نصحونا به ومن البحث اللي درته، الأماكن هذه تستحق أنك تزورها. أما آخر مكان زرناه في الفلبين جزيرة كورون. كورون جزيرة مؤخرا قدت مشهورة، فيها شبه كبير من جزيرة النيدو المعروفة جدا، ولكن كورون السياح فيها أقل. أوكي هي معبية السياح ما تفهمونيش غلط، بس أقل من جزيرة النيدو المعروفة. وفي كورون حتلقى محلات غاطس معبية الجزيرة في كل مكان، لأن هي مشهورة بالتدريب والرحلات متاعت الغاطس. والحاجة الثانية المشهورة بها الجزيرة هي الرحلات البحرية. تقدر تأمن الرحلة هذه عن طريق مكتب من المكاتب المعبية الجزيرة أو عن طريق السكن متاعك كيف ما درنا نحن. الرحلة حتكون بالقارب أنت ومجموعة من المسافرين الثانيين، غالبا حتبدو بالتوين لاجون وتعوموا فيهن، وحتستمر الرحلة لأماكن ثانية واجدة قريبة من الجزيرة وكل مكان أجمل من اللي قبله. وثالث حاجة تديرها في جزيرة كورون، وهذه ننصح بها بشدة للناس اللي ما تبيش تاخذ الطريقة التقليدي متاع السياح وتبي تدير حاجة مميزة خاصة بها، وهي أنك تستأجر موتو وتمشي بيه لواحد من الشواطئ البعيدة وتخيم فيه، أو تقدر تلقى سكن عند الناس القريبة في هذه المنطقة. بالنسبة لنا الشاطئ اللي مشينا له اسمه مارسيا بيتش. الطريق بالموتو بصراحة كانت أسوأ طريق نشوفها في حياتي، حرفيا أسوأ من أي طريق ممكن تكون مرت عليك. لو حتمشي لمارسيا بيتش الموتو حيفلت منك أكثر من مرة وممكن تزحلق منه مبدئيا يعني، ولازم الموتو يكون مانيوال أو سيمي مانيوال مش اوتوماتيك عشان تقدر تتحكم به. لكن لما توصل للمكان هذا وتخيم فيه حتشوف أن البهدلة في الطريق كانت تستاهل. أوكي شو الأسعار في الفلبين؟ الفلبين ميزتها في الأسعار أن تناسب كل فئات المسافرين، يعني مناسبة للمسافر اللي يسافر بالشنطة متاع الظهر الباك باكينج، مناسبة للمسافر متاع دلع نفسك والعبيرة. إذا تبي تسافر بطريقة اقتصادية تقدر تسكن في هوستل، متوسط الأسعار يبدأ من $4. تقدر تاكل أكل شعبي، الأسعار تبدأ من $1 للوجبة، وتقدر تركب المواصلات العامة الأسعار بين $4.50 داخل المدينة. ونجول السفر بطريقة مش اقتصادية اللي نحب نسميها العبيلة. بالنسبة للطريقة هذه المنتجعات وهوتيلات 4 نجوم و5 أسعارها تبدأ من $100. الأكل وجبة في مطعم راقي $10. التاكسي لمسافة 5 كيلو $2 تقريبا. المثالين اللي أعطيتهم هو السفر الاقتصادي جدا والسفر اللي هو دلع نفسك واصرف واجد. في النص في بيناتهم تقدر توازن ميزانيتك بين المثالين هذين.
الأسعار هذه كلها تقريبية وتفرق واجد حسب المدينة، وبالنسبة للسكن يفرق معك حسب الموسم، وإذا حجزتها في آخر لحظة أو إذا حجزتها قبلها بفترة، وغيره وغيره. لكن الزبدة إن الفلبين رخيصة جدا ومناسبة لكل أنواع المسافرين. أنا اليوم وبكرة حنخصص وقت على الستوريات في الإنستغرام بحيث إني نجاوب على أسئلتكم المحددة عن الفلبين. أما توا نقول لكم تلاقوا في الفيديو جاي، وهاتي يعني بالفلبيني انشروا الفيديو في كل مكان. الله عليك راح ليست لما اتكلم بالفلبيني. منورين قاعدنا نتكلموا بالفلبيني، تكلموا بالفلبيني، تلاقوا في الفيديو جاي. سلام. الترجمة. Share. Hati-hati. Okay, thank you very much, guys.